حسب والله. فادي بدر باشا. فادي ايوه ممكن صح. بدر باشا الكبير. طبعا. حبيبي عاشور، يسعد مساك ويسعد مسا كل الشباب والصبايا اللي عم يشوفونا حلوين. الحلوين بس. حلوين قوي. الوحشين لا. صباح الفل. حبيبي. النهارده مركز تجميل جديد بقى، اتكلمنا عن التجربة وصداقتك بقى بالناس هنا كمان. اكيد انا جاي لحتى احضر ال launch تبع واحد من اهم الدكاترة بالعالم العربي، وهو الدكتور ربيع زغيب، اللي هو ابن عملاق من عمالقة لبنان، هو الشاعر الاول بلبنان، وهو فخر كتير كبير لنا. نحن انا تفاجأت انه هو هون، وانا صراحة عملت مفاجأة لحتى اشوفه. هو صديق واخ عزيز جدا، بس هيدا ما دخله بانه هو one of the best in world. هو بيعمل Hollywood smile، هو بيشتغل على ال form تبع التم، فهو حد عالمي يعني. وبنفس الوقت تعرفت على الدكتور حسن فكهاني، هو الدكتور في العلاج الطبيعي ودكتور بيعمل عنده عيادات تجميليه. حلو جدا. فانبسطت انا انه جيت عملت جلسه علاج فيزيائي لظهري، لانه عملت انا حادث من مدة بتذكر بلبنان، كسرت السيارة فيي وانا الحمد لله نجيت. الحمد لله. فده النهارده خلصت العربية، النهارده من سنة. العربية اتاكلت. كلفتك كام دي؟ كتير قوي. زعلتك. مش اكتر من المطعم. فهلا جينا عملنا العلاج، والله لقيت كثير تحسن الحمد لله. طب قول للناس يعني ايه علاج فيزيائي برضه، عشان يعني هو مكانات ده ازمة المصريين كلهم. المكانات اللي عند الدكتور حسن مكانات عالمية. يعني مكانات ما في منها كثير بمصر، هو السباق بالوطن العربي انه يجيبها. عمل لي العلاج على ظهري خلال بجلسات كهرومغناطيسيه. بيعالجوا لك الفقرات وبيخلوا لك اياهم يريحوا، بيعالجوا المفاصل بالظهر، بتصير انت بتصير يعني تتحرك اريح. مرة على مرة هن 4 5 جلسات تحس انه الوجع راح. حلو جدا.